La mécanique. Donc la mécanique des fluides est la science des lois de l'écoulement. Ça veut dire que la mécanique des fluides اللي هي علم بالقانون ديال السيلان دي فلويد، ومن بعد غادي نعرفوا شنو هما لي فلويد، بماذا يتعلق هاد الفلويد هذا. Elle est la base du dimensionnement du conduite des fluides. Ça veut dire que la mécanique du fluide, la base ديالها هو الديمونسيونمون دي كوندويت. لي كوندويت هما مثلا الاماكن اللي كيمشي فيهم هذاك الفلويد. مثلا في لي زون اندستري، يعني في الصناعه كتكون هاد لي فلويد كيمشيو مثلا في القوادس، هادو كنسمو كنكونوا نشوفوا لي ديمونسيون ديال هاد القادوس، مثلا لي سيركولير ولا لا فورم ديالو. et des mécanismes de transfert de fluide. يعني الميكانيزم يعني الكيفية ديال ترانسفير ديال لي فلويد اللي كينتقل من الجهة إلى الأخرى. كيفاش كينتقل هاد الفلويد هذا؟ C'est une branche de la physique qui étudie les écoulements. يعني لا فيزيك اللي كتهتم واللي كدير دراسة ديال les écoulements de fluides, c'est-à-dire des liquides et des gaz. Ça veut dire بأن هاد الفلويد هذا هما لي ليكيد، يعني كاع الأشياء السائلة، و لي غاز الغازات، مثلا لاغ، مثلا لي غاز بيوتان، بروبان إلى غير ذلك. Ceux-ci subissent des forces ou des contraintes. des forces هما يعني دي فورس. هاد لي فورس كيكونوا اما عن طريق الضغط او عن طريق يعني الدفع، مثلا بالمضخه. المضخه كنقولوها حنا بالدارجه البومبا، لا بومب مثلا، ديك لا بومب اللي كتجبد من البير الماء، مثلا اللي كتشد الماء كتاسبيريه اسبيراسيون وكترفو ليه suivant une force مثلا. يعني هاد المادة اللي كتسوبي دي فورس و دي كونترانت. دي كونترانت مثلا شي حاجة اللي كتضغط عليها، شي حاجة اللي كتحبسها، شي حاجة، هما لي كونترانت. Elle comprend deux grandes sous-branches. La première هي la statique des fluides ou hydrostatique. donc ملي كنسمعوا لا ستاتيك دي فلويد معناه hydrostatique، يعني وحده فيهم. نقدروا نقولوا لا ستاتيك دي فلويد و hydrostatique. هاد لا برونش هادي يعني مختصه كي ايتودي دي فلويد، يعني مختصه كي في دراسه هاد المواد هادو اللي هما اوروبو، يعني يكونوا سوبيس اوكين فورس. اوروبو يعني واقفين ما كيتحركوش، يعني حركة يعني غير موجودة. c'est-à-dire historiquement le début de la mécanique des fluides avec la pensée d'Archimède. يعني la pensée d'Archimède كتعرفوها بأنها كدير دراسة ديال المواد اللي هي في يعني لا في روبو، يعني واقفة لا تتحرك. ومن هذاك العالم اللي كان دار لا بوسي d'Archimède اللي سميتو أرشيميد نيت et l'étude de la pression، يعني كان كيدير دراسة ديال الضغط ديال هذيك المادة. معروفة لا بوسي d'Archimède كيفاش كتعامل. La deuxième branche هي la dynamique des fluides qui étudie les fluides en mouvement، يعني العكس ديال الأولى. أنا الأولى كانت كدير دراسة ديال لي فلويد أوروبو، دابا لي فلويد أو موفمون يعني يتحركون. كوم أوتر برانش دو لا ميكانيك دي فلويد. هنا أنا كاين بزاف لي برانش. أون ديستانغي également d'autres branches liées à la mécanique des fluides
مثال hydraulique يعني بار لويل بالزيت. l'hydrodynamique يعني بزاف المواد كاين بزاف. une nouvelle approche a vu le jour depuis quelques décennies. Donc la mécanique des fluides numériques CFD, la mécanique des fluides numériques computationnel fluide dynamique en anglais. هاد المسألة هادي كيكونوا اكتشافات الجديدة هادي qui simule l'écoulement des fluides en résolvant les équations qui les régissent. معناها هاد لا ميكانيك دي فلويد نيميريك هي اللي كتكالكولي هذاك ليكولمون دي فلويد كتكالكوليه à l'aide d'ordinateur. دونك l'ordinateur هو اللي كيتكلف بالدراسة لهادوك لي فلويد en mouvement. qui régissent à l'aide d'ordinateur très puissant. يعني كيحتاج واحد l'ordinateur اللي هي très puissant يعني قوية جدا في البحث عن المعلومات إلى غير ذلك. donc les supercalculateurs كيتسموا هاد les ordinateurs sont supercalculateurs. وهاد لو مون فيه جوج سوبر وكاين كالكولاتور. كالكولاتور هو كيحسب بما يتعلق بهذا الفلويد والسوبر يعني أعلى وأهم. Donc la mécanique des fluides a de nombreuses applications de divers domaines. يعني في هاد لا ميكانيك دي فلويد يعني مديورة دابا بزاف المسائل اللي هي في الصناعة في المسائل كثيرة لأن فيها جوج المواد فيها الغاز وفيها المواد السائلة. فهاد لا ميكانيك دي فلويد كما ذكرت أنها خدامة في لانجينيوري نافال لايغونوتيك مي أوسي لا ميتورولوجي. دونك هادو بعض المجالات اللي كتخدم فيها لا ميكانيك دي فلويد. لا ديفينيسيون زعما التعريف ان فلويد qu'est-ce qu'un fluide peut être considéré comme étant une substance bien sûr لأنها هي مادة. هنا il est considéré يعني هاد الفلويد هذا هي مادة formée d'un grand nombre de particules. يعني كما كنقولوا على مثلا une droite est constituée par يعني des points يعني واحد المستقيم كيتكون من نقاط. كذلك هذا الفلويد هو عبارة عن نقط متلاحمة فيما بينها باش يكونوا هذا الفلويد هذا. des particules matérielles يعني مادية très petites et libres. يعني خصنا نتخيلوا هذا علم خصنا نتخيلوا واحد شوية باش نحاولوا ما أمكن باش نفهموا هذا الفلويد هذا إما الغاز وإما السائل فهو عبارة عن تخيلوا كنقاط اللي هما حرة وكتحرك il se déplace les unes par rapport aux autres يعني بالنسبة يعني كل وحدة كتاخد واحد الاتجاه ديالها. c'est donc un milieu matériel يعني واحد المجال اللي هو مادي يعني مستمر مستمر déformable يعني كياخد عدة أشكال. لا مثلا شديتي الماء خشيتيه في كأس كياخد الشكل ديال الكأس. خديتيه في شي حاجة أكبر من الأكس غادي ياخد الشكل ديال هذاك الشيء اللي درتي فيه يعني ديفورمابل يعني كيتغير الشكل ديالو. sans rigidité يعني بدون ما قاصحش يعني ماشي قاصح سائل هو. et que peut s'écouler يقدر بالدارجة يدفق يسيل كيدفق بالدارجة. donc les forces de cohésion entre particules élémentaires sont très faibles. معروفين أن
في ليسباس، يعني في المجال، أي مجال، جوج نقاط إلا هو كيديرو بعضياتهم واحد النوع من لي فورس. بالنسبة لهاد لا فيزيك كتاخد هاديك لي فورس وما كتاخدهمش بعين الاعتبار، يعني كيكونوا فابل هي ضعيفة بزاف، يعني باش باش ما تأثرش لينا على الدراسة ديال لا ميكانيك ديال لي فلويد، لأن ماشي جيتا ولاو كبار هاد لي فورس غتأثر لينا على لا ميكانيك ديال فلويد. دونك العلماء ديال هاد لا ميكانيك خداو هادوك لي فورس سون تري فابل، يعني القوى des attractions entre سميتو sont très faibles. Donc de sorte que le fluide est un corps sans forme، est un corps sans forme طبيعة الحال، sans forme propre، يعني منقدروش نحدو ليه الشكل الطبيعي ديالو، ما عندوش شكل طبيعي نقولو هاد الماء مثلا راه عبارة عن مثلث، هذا ما كاينش، ما عندوش شكل طبيعي، يعني اي بلاصة اللي خداها الا هو كيولي الشكل ديالها كي برون la forme du récipient qui le contient. يعني الكلام اللي قلت انايا هو انه كياخد الشكل ديال الاناء اللي دار فيه. par exemple les métaux en fusion sont fluides. مثلا شديتي واحد الحديد مثلا طلعتي ليه درجة الحرارة ديالو كبيرة، باش كيولي سائل. ce sont des métaux en fusion، كيتسموا دي ميتaux fusion، يعني الصلب اللي كيولي en fusion. fluide qui permettent par moulage obtenir des pièces brutes. مثلا يعني كنديروا هاد العملية ديال المولاج وباش ناخدو منه يعني واحد دي بيس de forme différente، de forme complexe maintenant, différent. On insiste sur le fait qu'un fluide est supposé être un milieu continu. هو كنعتبروه يعني un milieu continu même si l'on choisit un très petit élément de volume. يعني واخا ناخدو واحد القطعة صغيرة جدا أو واحد الشيء صغير جدا كنعتبروه تا هو un milieu continu. Donc il sera toujours beaucoup plus grand que les dimensions des molécules qui le constituent. Par exemple, une gouttelette de moléculaire, elle sera toujours considérée comme un milieu continu. بالنسبة لا ميكانيك دي فلويد كتعتبر يعني الحجم الصغير من مثلا غوت هي نقطة ديال الماء، قطرة ديال الماء صغيرة كتعتبرها سي ان ميليو كونتينيو مستمر، يعني يحتوي على نقاط صغيرة جدا ما بيناتهم دي فورس داتراكسيون كي سون تري فيبل، فورس داتراكسيون تري فيبل اللي هما بطبيعة الحال باش ما تأثرش لينا على لا ميكانيك دي فلويد، دراسة ديال لا ميكانيك دي فلويد. On fait souvent la distinction entre liquide et gaz, bien sûr. الليكيد هو السائل والغاز هو الغاز، يعني ما عمرنا غادي نقولوا مثلا لاغ مثلا الهواء لاغ بحال الماء مثلا، يعني كاين دي ديفيرونس bien sûr. Les fluides peuvent aussi se classer en deux familles، جوج عائلات، يعني نقدروا نكلاسيو هاد لي سميتو لي فلويد en deux familles relativement par leur viscosité. Bien sûr هذه c'est une caractéristique ديال لي فلويد liquide، مثلا الفيسكوزيتي. شنو هي الفيسكوزيتي؟ مثلا الفيول، كتعرفوا الفيول مثلا داك اللي كنستخرجوه من المواد البتروليه اللي هو ولا البيتوم الزفت مثلا اللي كنديروه، هذاك عنده الفيسكوزيتي كبيره بزاف، يعني ثقيل،
العسل مثلا، العسل تا هو الفيسكوزيتي تا هو ثقيل. الماء مثلا، الماء تا هو عنده لا فيسكوزيتي ديالو، ولكن أقل من الزفت وأقل من العسل مثلا. دونك كاينة اون كاركتيريستيك اللي كتميز لينا هاد المواد هادي. دونك لا فيسكوزيتي est une de leurs caractéristiques physico-chimiques qui sera définie dans la suite du cours et qui définit le frottement interne des fluides. هو يعني الانتباه لهاد القضية ديال لا فيسكوزيتي هي اللي كتعطيك مثلا اش قلنا بان هاد لي فلويد او المواد اللي كنسميو حنا لي فلويد عبارة عن دي بارتيكول، يعني نقط. كل ما كانت الفيسكوزيتي كبيرة وكان المادة ثقيلة، هنا ملي كيبدا يتحرك هذيك المادة مثلا، ديك المادة كيكون دي فروتمون اونتر هادوك لي بارتيكول داكشي. لذلك يعني خصنا نشوفوا هاد القضية ديال الفيسكوزيتي راه مهمة بزاف، تريس امبورطون بالنسبة لا ميكانيك دي فلويد. Donc peuvent être classés en deux grandes familles. Donc la famille des fluides newtoniens comme l'eau, l'air et la plupart des gaz, et celle des fluides non newtoniens, مثلا quasiment tout le reste. يعني إلا لاحظتو مزيان شفنا هاد لا فامي الأولى نيوتونية، لو، لير، et la plupart des gaz، يعني بحال قلتي داكشي اللي خفيف، كازيمون تو لو ريست بالنسبة للنو نيوتونية. المهم الإنسان يعرف هاد جوج الحوايج كمعلومة إضافية. دونك لي فلويد نيوتونيens ont une viscosité constante. عندهم لك viscosité constante est constituée par les fluides كما قلنا ou qui ne peut varier qu'en fonction de la température. مثلا كاين بعض المواد اللي الا مشيتي زدت عليها لا طومبيراتور كيبدا السيلان ولا كتبدا الفيسكوزيتي ديالو كطيح. فهمتي دابا؟ دونك هادو ont une viscosité constante ou qui ne peut pas varier qu'en fonction de la température، اللي ما تقدرش تغير. هادو هما لي نيوتونيان. Donc la deuxième famille est constituée par fluides non newtoniens qui ont la particularité d'avoir leur viscosité qui varie en fonction de la vitesse et des contraintes qu'ils subissent. Donc بالنسبة لهاد النون نيوتونيان تيقول بأنه يعني عندهم الخاصية ديالهم باش الفيسكوزيتي اللي كتغير مع لا فيتيس اي دي كونترانت، يعني الصعوبات ولا المشاكل اللي كيوقع كي سوبيس lorsque ceci s'écoule ملي كيبدا الجيران ديالو ce cours est limité uniquement. دونك حتى هنا كملنا هذا الموضوع هذا، خليتها الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى باش نقتحموا لي فلويد بارفي. أظن أنني شرحت يعني اللي يستاهل، والحمد لله. إلى الحلقة إن شاء الله القادمة بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.